مرحبا، كيفكن؟ وإن شاء الله ينعاد عليكم بالصحة والعافية. طبعا اليوم رح نصور أجواء راس السنة باسطنبول، فقررنا نجي على منطقة الأغلبية بيعرفها اللي عايشين باسطنبول واللي برا. منطقة حلوة وقد بيجوا فيها سياح، ويعني جمال اسطنبول أصلا كله بتلاقوه بهي المنطقة. فاليوم حنعيش أجواء راس السنة أنا وآدة بهي المنطقة. طبعا هسه بعد ما صارت الساعة 12، هلا شي تقريبا بدنا ساعتين. شوفوا لي آدم من البرد شو لابس يا حرام. لسه ما صارت الساعة 12، لسه بدنا ساعتين تقريبا لتصير الساعة 12. ببلشوا هون بيعملوا هيك ألعاب نارية، بيضربوا ألعاب نارية. وين ألعاب نارية يعني؟ ماما بدي أرسم حالي. ترسم حالك؟ ايه. بس ماما طلع شكلها كتير ما بعرف كيف. عادي. شو عادي؟ ايه، واهم شي ما فينا ننسى ميدوتة، ما شاء الله عليه النقاء الصغير. شوفوا الجسر الاصفر هنيك. وهلا رح نشرب سحلب الدمى. ادم خد شوف. شو؟ سكر بايدك، ما بدك؟ لا برد. بردان؟ يا حسني يا حسني يا حسني. هيدول مو هيك عم بيغنوا، فهذا اجى طبل، فقالوا له ما بصير تطبل، عم تنزعنا الاجواء. رزق على الله. يا اخي والله بياكلوا قتلة، بياكلوا قتلة ليوم القتلة. كيف اثنيناتهم تخانقوا؟ بتعرف ليش تخانقوا هن؟ ليش؟ هقول لك ليش. لانه هذا اللي قال له لهداك الطبال انه ما تطبل، شوف هذا ما عنده فرقه موسيقيه تعرف. بعرف، شفتها، بعرف. بعرفه. بعرف. Gelmez miydim ya? هون طلبوا منهم انهم يرقصوا، هذا اللي قدمنا المحبس، فهلا رح يرقصوا slow يعني. okay ادم، بكره بس تكبر انت وبدك تتزوج لازم هيك تعرض على حبيبتك، okay؟ مو هون بالعرس. Seni gördüğüm zaman ellerim kurur. Seni gördüğüm zaman hayat sanki son bulur. Gözlerine bakınca dünya غني هذا يتخانق مع هذا الطباخ. Haydi gel sen söyle. Aşkımı sevgilim, sevgilim. Hadi beraber söyleyelim. Gidiyoruz. Haydi söyle. Haydi nasıl sevgilim. Haydi söyle. Rüyalarda gördüğümü haydi söyle. Uykusuz gecelerimi haydi söyle. Haydi söyle. Nasıl بابا هذا صوته حلو. Haydi söyle. Rüyalarda gördüğümü haydi söyle. Uykusuz gecelerimi haydi söyle. على ايش اجى خانقوا هلا؟ وطبعا هلا نحن وقفنا هون بس كتير زحمة، يعني بالزور اصلا واقفين شوي وحنوقع. وادم ما عم بيشوف، له ساعة عم بيقول لي ماما ما عم شوف، بس المشكلة ما فيني كمان اقدمه كتير لقدام لانه في بحر، خاف يوقع. ما حطيرها بس خليها هيك، okay؟ طب على بشي مكان على امسكها بايدك من تحت ادم. يا اخي العالم والله مو طبيعي تقولي نمل. بس الغرب هنا كله. بس مستغرب ليش؟ شو؟ ما عم تشوف؟ اصلا بتعرف الالعاب النارية؟ اسمعني ادم، الالعاب النارية حتطلع من هون، يعني انت حتشوف كل شيء. شو؟ العالم عم توقف قدامك؟ بس هلا ما شفت شيء. شوف هلا كيف لما ببلش الفرقعات بيطلعوا كلهم بيدفشوا بعض، لهيك ماني رايدة خليك تقدم لقدام، خاف يدفشوك على المي. ماما بخاف عليك والله بدفشوك على المي. تمام هلا استنى شوي، هلا بشوف شو حيصير. Ali problem je što meni guraju, استنى شوي حبيبي. Kohi gura njih, pa حطها على meni راسك. guraju. Nego, ili pričaju pa ne osjeti me. هاي شغالة؟ U kući. ولا علقت. نعم. ولا علقت. وين بالونة؟ بالونة فوق. وين؟ لحظة، دور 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 أني. هلا بتشوف. ما بشوف، إذا حدا بلش ما رح نشوف شيء. تشوف ماما بتشوف. خلص انت ما تاكل هم، انا رح شيلها. انت حاطط البالون بوشي، انا ماني شايفه شيء. خلص طيرها، برجع بجيب لك غيرها. طيرها بجيب لك غيرها. طيرها مامي، ما زلت ما عم نشوف بسببها. طيرها حبيبي. طب تصطفل. واخيرا قدر ادم يوقف هون مشان يشوف. میخوای تو برو پشت اونا وایسا. يلا شوف ادم رح نطير البالونة. يلا طير، اخذها. واحد، اثنين، ثلاثة، يلا طيرها طيرها طيرها. برافو. راحت شدیم از دستش. کی باشه خودش هم میفته تو آب. Okay. ليكو هونيك شوفي حاطين بوالين بقلبهم نارة ومطيرينهم بالسما، كتير حلوين. يعني أنا كتير عبالي أصور لكم كل شي بس ما في مجال، يعني والله انخبصت. هلا ضل تقريبا 10 دقايق وبصير الوقت. وهيك بيكون خلص الاحتفال عنا، وكثير انبسطنا الصراحة. يعني ما كثير فرقعوا هيك ألعاب نارية، بس إنه كان شيء حلو، صح؟ صح ولا لا؟ أنت ما فرحت؟ ما انبسطت بهالمشوار الجميل؟ وهيك بنكون نحن خلصنا احتفالنا، وإن شاء الله تكونوا انبسطتوا معنا. وأكيد طبعا نحن توقعنا إنه يعملوا ألعاب نارية أكثر، بس مع الأسف ما كتير ضربوا. شو السبب؟ طبعا أنا ما عندي فكرة، بس إنه كان هيك الأجواء حلوة، صح ولا لا آدم؟ شوفوا الزحمة العالم يتفرجوا، شوفوا كمان العالم عم تمشي بالشوارع. هو كان أحلى شيء إنه في عالم وفي أصوات وهيك، يعني هذا الشيء اللي خلانا نحن ننبسط الصراحة. أنا انزعجت لأني في عالم. انت انزعجت لانه في عالم؟ مليت وعصانة بروح لأنه مرتاح. okay هلا بنحب نقلكم كل سنة وانتم سالمين، ان شاء الله السنة تكون خير عليكم، وان شاء الله السنة اللي جاي تحققوا كل امنياتكم وتكونوا سعداء، وكل عام وانتم بألف خير. وشو لازم يحطوا لنا؟ like، share، subscribe، follow، كل شيء. okay، ويكتبوا لنا تعليقات حلوة. okay يلا لا تنسوا تصلوا على حبيب محمد صلى الله عليه وسلم. احبكم. يلا bye. bye.